السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلبتنا الأعزاء، طلبة المرحلة الأولى، كلية الطب، جامعة كربلاء، وياكم دكتور أثير من فرع الكيمياء الحياتية، وبمحاضرة جديدة من محاضرات العملي اللي هي Laboratory Solutions، المحاليل المختبرية. محاضرتنا لهذا اليوم هي محاضرة عملي، لكن تتضمن بعض المعلومات النظرية الخاصة بالعملي. In this laboratory the students will be learn how to، بهذا المختبر راح تتعرفون على solutions، describe the functional properties of solutions، المحاليل وخصائص المحاليل، classification of solution depending on different criteria to common laboratory solution terms، ومصطلحات للمختبرات للمحاليل المختبرية، distinguish between types of solution and reagents used in medical chemistry labs، نقدر نميز ما بين محاليل وال reagents اللي موجودة بمختبرات الكيمياء الطبية، calculate the concentration of solutions and use related equations in basic calculations، راح أتعرف على التركيز، how to calculate concentration، تركيز باعتماد على نوع التركيز أو نوع المادة، solute وال solvent وكميتهم. أيضا راح أتعرف على prepare some important medical solutions with needed concentration like normal saline, alcohol, sugar solution، وأيضا distinguish between solubility, dilution and their use in preparation of solutions like a drug. أيضا راح نميز ما بين الذوبانية والمحلول المخفف، وكيفية تحضير بعض، يعني إذابة بعض المواد الصلبة في محاولة تحضير من عندها محاليل، مثلا ال drugs، الأدوية. make a series of solutions with different concentrations، أيضا راح تعرف من خلال dilution، how to make dilution، تخفيف. مختبر ساعتين. فملخص مختبرنا هو definition of solution، classification of solution، solubility، concentration، percent concentration، molarity، normality، part per million اللي هو ppt and part per thousand، dilution، making dilution، ما هو التخفيف وكيف يمكن عمل التخفيف، dilution factor and series، يعني شلون نحضر محاليل مخففة، practical consideration when preparing solutions، بعض الملاحظات العامة. نبدأ أولا بال solution. تعريف ال solution هو a homogeneous mixture، هو مزيج متجانس، of two or more substances، من مادتين أو أكثر، with each substance retaining its own chemical identity، مع الاحتفاظ بالصفة أو الصيغة الكيميائية لكل من مكوناته. أي solution يتكون من مكونين أساسيين اللي هما ال solute وال solvent. The solvent is the component of solution that present in the greatest amount. الكمية الأكبر هي تكون ال solvent. أما ال solute اللي هو المذاب، solute مذاب، أما ال solvent فهو المذيب، is a component of solution that is present in lesser amount relative to the solvent. الكمية الأقل تكون هي المذاب. Almost all the experimental technique in medical chemistry laboratory require the use of solution or reagents. أي تجربة كيميائية أنا أقيمها في مختبر الكيمياء الطبية أو الكيمياء الحياتية أنا أحتاج إلى المحاليل. Solution used in laboratories and clinical setting are most often liquids and the solvent nearly always water. بالنسبة للمحاليل اللي تستخدم في المختبرات أيضا تكون عادة من النوع السائل، المحاليل السائلة، لأن أكو مختلف أنواع من المحاليل حسب المذاب والمذيب، فنستخدمها في مختبرات الكيمياء الطبية والكيمياء السريرية هو المحاليل السائلة. وال solvent المذيب أيضا نستخدم aqueous solvent اللي هو مذيب يكون قطبي أو مائي يسمى بال water اللي هو الماء. Classification of solutions، تصنيف المحاليل. تصنف المحاليل قلنا مثل ما ذكرنا different criteria، اللي هي أولا depending on the amount of solute، بالاعتماد على كمية المذاب الموجودة، كمية المذاب. ف concentrated solution is the solution that contain largest amount of solute related to the amount of that called dissolved. Concentrated solution. إذا أول أنواع التصنيفات هو depending on the amount of the solute. إذا كانت ال amount of solute تكون كبيرة، راح يصير المحلول diluted، وإذا كانت ال amount تكون قليلة نسبة إلى of solute نسبة إلى solvent، يسمى المحلول ب concentrated. أيضا عندنا تصنيف آخر depending on the degree of saturation، إلى درجة التشبع. احنا عندنا المحلول يتكون من solute و solvent. عند إذابة ال solute اللي هو المذاب بالمذيب، راح تكون عندنا solution، محلول. فإذا ضفنا كمية قليلة من ال solute، راح يصير عندي محلول unsaturated solution. Unsaturated solution is a solution that contain lesser than the maximum amount of the solute that can be dissolved under the condition at which the solution exists. إذا الكمية ضفناها قليلة، راح يسمى المحلول unsaturated. ضفنا بعد كمية أكثر من المذاب، صار المحلول عندي اسمه saturated solution، يعني المحلول مشبع، is the solution that contain the maximum amount of solute that can be dissolved under the condition at which the solution exists. صار عندي محلول مشبع، يعني full concentration. بعد المحلول المشبع، إذا أضيف أي مادة من ال solute، راح تكون إذابتها قليلة جدا أو غير ذائبة. هذا المحلول شو نسميه؟ نسميه super saturated، يعني فوق المشبع. يعني صار عندي محلول مشبع وعندي مادة من المذاب قليلة يعني الذوبانية، فنسميها super saturated solution. طبعا هذا المحلول يكون unstable solution و contain more dissolved solute than the present in the saturated solution. تصنيف آخر depending on the type of the solvent، اعتمادا على نوع المذيب المستخدم. إذا كان المذيب المستخدم هو الماء، سمي المحلول ب aqueous solution، مثل ما هو موجود في أغلب محاليلنا المختبرية في مختبر الكيمياء الطبية أو الكيمياء الحياتية. Non aqueous solution، إذا استخدمنا مذيب آخر غير الماء، يعني مذيب عضوي، نسمي المحلول non aqueous، غير مائي، مثل الكحول solution أو acid solution إلى آخره. نجي على مصطلح أيضا مر بينا هو solubility. Solubility، الذوبانية، مر عليكم السادس إعدادي، is the maximum amount of solute that will dissolve in a given amount of solvent under a given set of conditions, usually reported a gram per 100 ml of solute or solution. ف solubility هي أكبر كمية من المذاب التي يمكن إذابتها في محلول، وحداتها gram per ml. تعرفون حضراتكم بأنه احنا عندنا نوعين من المركبات، مركبات قطبية ومركبات غير قطبية، وأيضا عندنا نوعين مذيبات، مذيبات قطبية ومذيبات غير قطبية. اكو قاعدة عامة بالكيمياء تسمى ب like dissolve like، يعني الشبيه يذيب الشبيه. ماذا نقصد بالشبيه يذيب الشبيه؟ معناها المركبات القطبية أو الأيونية تذوب في المذيبات القطبية أو الأيونية، والمركبات غير القطبية أو غير الأيونية تذوب في المذيبات غير القطبية. إذن most ionic and polar solvent soluble in water or polar solvent، كذلك non-polar compound dissolving in non-polar solvents. أهمية solubility: الماء يعتبر المذيب الأعم والأكثر تواجدا في الكرة الأرضية بصورة عامة، وفي جسم الكائن الحي بصورة خاصة. ف water solubility is the maximum amount of given substance that can dissolve in a pure water at a particular temperature. Water solubility is critical parameters. يعني ليش يكون مهم جدا؟ ليش؟ لأنه drugs hitting the stomach must be dissolved, be soluble. الأدوية اللي يمكن نستخدمها لازم تكون ذائبة في الماء أو في ال gastric fluids. Gastric fluids يعني محلول مائي لكن مخفف بالحامض، to enable their absorption, transmission and delivery to the target organs. الماء هو يسهل لي عملية إذابة هذه الأدوية أو المحاليل و transport، نقلها وتوصيلها إلى الأعضاء مثل الكبد وإلى غيره. The solubility of substances in water is also helpful to determination the distribution of fate of chemicals in the environment. ال concentration، أنا عندي كمية من المذاب ذوبتها بكمية من المذيب، هاي الكمية المذاب إلى المذيب تسمى ب concentration. فنجي نقول the concentration: the solutions are prepared in terms of concentrations. The concentration of a solution is defined as the amount of solute dissolved in a specific amount of solutions. لاحظ أمامك الصورة أيضا، ال concentration هو amount of solute على amount of solution بصورة عامة، بغض النظر عن نوع الوحدات المستخدمة أو نوع المحلول المستخدم. To make any solution of a given concentration A، إذا أريد أحضر أي، to make any solution of a given concentration، إذا أريد أحضر أي محلول بصورة عامة، add a measured number of solute to a volumetric flask، هذا تسمى volumetric flask، وأضيف أني ال solute المذاب اللي هو يكون بشكل صلب في volumetric flask، بعدين أضيف له solvent وأكملها إلى حد العلامة حسب نوع المحلول اللي عندي وأسوي له mixing. فبصورة عامة من ال solution عندي نوعين من التحاليل بالنسبة لكل المحاليل أو ال reagents. عندي نوع من التحاليل اسمه qualitative analysis، هو determination of type of molecules that present or biomolecule that present or not. تحليل نوعي معناها تكشف عن نوع المادة، the quality of analysis. أما التحليل الكمي فيكشف لي أنا عن كمية المادة، quantity of the analysis. إذا التحليل النوعي من اسمه qualitative معناها نوع المادة، أما ال quantitative معناها كمية المادة. من أقول كمية المادة يعني actual amount، concentration لتركيز هذه المادة. عندي different type for expression method for concentrations اعتمادا على نوع الوحدة المستخدمة. فأول وحدة من وحدات التعبير عن التركيز نسميها percent concentration، وحدة النسبة المئوية. Percent means the same thing as part per hundreds، يعني من اسمها النسبة المئوية معناها 1 إلى 100، okay؟ فبنقول النسبة المئوية معناها 1 إلى 100. بالنسبة للنسبة المئوية عندي ثلاث أنواع من الطرق التعبير عن التركيز أقدر أعبر عنها بنسب مئوية بصورة عامة. الأولى تسمى percent by mass، يعني النسبة المئوية بالكتلة، اللي هي mass percent، تسمى أيضا mass percent، المختصر مالته M per M أو W per W percent، نسبة مئوية. قانون هذا، القانون مالته، هذا النوع من وحدات التعبير عن التركيز هو mass of solute على mass of solution multiplying by 100، 100. طبعا هنا ال mass of solution مهمة جدا، اللي هي mass of solute زائد ال mass of solvent. هسه صار ال solute هو مادة صلبة أو سائلة، أما ال solvent صلبة أو سائل، فأنا أحسب الكتل فقط. أيضا أقدر ألخص القانون بهذا الشكل الموجود أمامكم، M per M إلى آخره. ناخذ فد example عليها. ال example يقول: What is the percent by mass concentration of butter fat in a milk solution made by dissolving 7.6 gram of butter fat in 83.54 gram 83.4 gram of milk؟ يعني عندي هذا حليب وبنسبة الدهن أو تسمى نسبة الدسومة اللي موجودة به هي 7.6، فنريد نعرف ايش قد احنا ال percent مالتها. نجي احنا نطبق القانون مالتنا، نعوض بدل gram of solute 7.6 على gram of solution اللي هي 7.6 زائدا 83.4، راح تطلع لي النتيجة النهائية اللي هي 8.4%. النسبة اللي بعدها تسمى percent by volume أو volume percent، النسبة الحجمية. أيضا تشبه النسبة mass per mass، لكن الفرق هنا أتعامل مع الحجوم، فقانونها هو volume of solute على volume of solution multiplying by 100، وأيضا volume of solution هو volume of solute plus volume of solvent، okay؟ لازم يكون في كل الأحوال لازم يكون وحدات ال solute وال solvent بنفس الوحدات، يفضل أن تكون بالمليليتر. فناخذ example هنا: What is the percent by volume concentration of ethanol solution made by dissolving 70 ml of alcohol in 30 ml of water؟ يعني هذا عندي 30 مل من الكحول وضفنا لها 70 مل من 30 مل من ال water، ضفنا لها 70 مل من الكحول، صار عندي solution، محلول، مثل هسه الموجود عندنا المحلول التعقيم اللي هو 70% الكحول، ويفضل هو أيضا يعتبر فعاليته أعلى من 100% بالنسبة لل antimicrobial. القانون نجي أعوض أني وأحسب نسبة ال volume of solution، 70 زائد 30 راح يصير عندي 70 على 100، انطاني نسبة 70%. القانون الثالث هو mass per volume percent، mass per volume percent اللي هو أيضا mass of solute على volume of solution، volume of solution، نفس القانون أيضا. ناخذ example عليه: how many grams of NaCl، NaCl هو. ملح كلوريد الصوديوم required to prepare 0.9 mass per volume of normal saline. Normal saline هو المغذي، المحلول الملحي يسموه، or saline solution يسمى أيضا، اللي هو physiological NaCl. Example for mass per volume، المثال الموجود أمامكم، عندي NaCl مطلوب how many grams؟ أريد أحضره بتركيز أو بنسبة مئوية 0.9 mass per volume of normal saline. طبعا هذه النسبة هي موجودة بال physiological NaCl solutions. يعني شنو physiological؟ هذا النسبة الطبيعية الموجودة بأجسامنا، يعني بال blood الموجود our bodies, okay, that used to dissolving drugs or during hypotension for intravenous use in 100 ml of water. اجي انا اطبق القانون اللي عندي mass per volume، weight على total volume، واجي اعوض عندي 0.9 و 100 من mass of solution او volume of solution، راح تطلع عندي 0.9 جرام. اسحب او اوزن 0.9 جرام واذوبها ب 100 ml of water، راح احضر على ال normal saline، حضر ال normal saline اللي موجوده الصوره امامكم. عندي وحده اخرى ايضا تستخدم للتعبير عن التركيز، تسمى بال molarity. Molarity قانونها is number of moles of solute divided by the liter of the solution. ف molarity هي عدد مولات بوحدات المول على الحجم بوحدات الليتر. احنا عندنا ايضا ماخذين عدد المولات تساوي الوزن على الوزن الجزيئي، weight of solute بالجرام على molecular weight. لو اجي اعوض هذه number of moles، بدل عنها weight على molecular weight بالقانون، راح احصل على قانون molarity تساوي لنا weight على molecular weight في واحد على volume بال solution اللي هو بوحدات اللتر. عادة بالمختبرات احنا ما نتعامل بوحدات اللتر لان تكون عالية جدا او كبيرة الاحجام، احنا نتعامل باحجام المل او اقل من عندها. فحتى اقلل الحجم لازم اقسم على 1000 حتى احوله الى مل، فمقام المقام يصير بسط، الالف تجي على البسط. صار عندي القانون النهائي لل molarity. ال molecular weight شلون اجي احسبه اني؟ يساوي لنا molecular weight يساوي لنا equivalent weight على n. N هي number of acids أو number of hydroxide، يعني عدد بروتونات الحامض أو عدد الهيدروكسيل بالنسبة للقاعدة. Example عليها: a typical dose of iron sulfate FeSO4 that treated in iron deficiency anemia. شخص عنده أنيميا، فقر الدم، فنريد نضيف له حديد، أخذنا ملح الحديد اللي هو FeSO4، أخذنا من عنده 0.35 جرام. ف how many milliliters of 0.1 molar iron sulfate solution would need to supply this dose؟ فأجي أنا أخلي القانون اللي عندي، عندي المولارية أعوضها موجودة، وزن ال solute اللي هو FeSO4 0.35 على ال molecular weight. اجي احسب اني ال molecular weight مال FeSO4، او عاده احنا نعطيكم اياه موجود هو ايضا. الوزن الجزيئي يساوي مجموع الاوزان الذريه للعناصر في الف على ال V بال ml اللي انا اريد احسبه، راح يطلع عندي النتيجه النهائيه هي 23 ml of solution. القانون اخر نسميه normality. Normality هي تشبه ال molarity، لكن الفرق بدل ال number of mole هنا number of equivalent weight، وال number of equivalent weight يساوي weight على equivalent weight. Equivalent weight اللي هو molecular weight على n. ال n مثل ما قلنا قبل قليل، ال n هي number of acids، number of protons بالنسبة لل acids و number of hydroxide بالنسبة للهيدروكسيد. فالقانون النهائي للنورمالية يساوي weight على equivalent weight وليس molecular weight في ألف على ال volume of solutions. احيانا عندنا المحاليل تكون ما نعرف احنا ال purity مالتها، فيستخدم هذا القانون بالنسبة لحساب if we have to prepare a solution in normality of a given concentrated stock solution or non-pure acids، محلول غير نقي، يعني بشوائب، بنسبة من الشوائب، فراح يكون القانون مالته normality تساوي percent في specific gravity في ألف على equivalent weight في 100. هذا أيضا قانون يحفظ. الوحدة الأخرى المستخدمة هي part per thousand or part per million. Part per million من الاسم مالتها هي part per solute على part per solution. إذا كان بال thousand، بال thousand في 1000، 10 أس 3. إذا كانت per million، 10 أس 6، per million 10 أس 6. إذا كانت part per billion، billion تسع نقاط في 10 أس 9. نفس القوانين أيضا تستخدم. نأخذ example عليها: What is the concentration in ppm of a solution prepared by dissolving؟ هل قد NaF in water to give a final volume is هل قد. نجي نعوض القانون، ppm يساوي mass of solute على volume of solution بال ml. فراح ناخذ examples على ال parts per thousand or part per million or part per billion. هذا example موجود امامكم. What is the concentration in ppm of a solution prepared dissolving هالقد 0.012 gram of NaF in 250 ml of water؟ فنجي نعوض احنا قيمة ال solute على solution في 10 أس 6، مجرد الفرق انه 10 أس 6 راح يطلع لي 48 ppm. طبعا هاي الملاحظة مهمة جدا، أنا ليش دا أتعلم شلون أعرف طرق التعبير عن التراكيز المحاليل؟ لأن our bodies، أجسامنا، بها different type of solutions وبتراكيز مختلفة ومتنوعة. فأني من أجي أشوف تعابير، هذه التعابير لازم أعرفها أني. التعابير مثلا ال solutions الموجودة، مثلا glucose solution موجود بال blood، فال fasting مالته التركيز هو 80 الى 100 milligram per deciliter. اذا اريد اعرف شنو هاي ال milligram per deciliter، milligram وحده وزن على ديسيليتر وحده حجم. فمن اجي انا اصغر القيم او ازيدها راح اضيف ملي مثلا، ديسيليتر، لتر، مليلتر، هذه يعني وحدات التعبير عن الاحجام الصغيره او الكبيره. مثلا ال vitamin B 12 تركيزه 160 الى 170 nanogram per liter. مثلا هرمون، احدى الهرمونات، تستوستيرون او بروجستيرون، تركيزه 300 الى 1000 nanogram per ml، تركيزه مختلف بالنسبه لل women اللي هو 30 الى 60، وهكذا. مثلا البروتين تركيزه بوحدة gram per deciliter، lactate millimole per liter، وأيضا الأيونات نعبر عنها بوحدة ال milliequivalent أو equivalent per liter. فأنا يعني أتعلم طرق التعبير عن التراكيز لهذه الأهمية. يجي أي محلول مركز أريد أحضر من عنده تخفيف، dilution. Dilution، ما هو تعريف ال dilution؟ It can be defined as a process in which more solvent is added to a solution to lower its concentration. أضيف أني كمية أكبر من المذيب solvent حتى أخفف التركيز. مهم جدا، وين استخدمه أني؟ In health care, because some drugs must be diluted to prepare the proper concentration before being administrated. قبل ما أستخدم الأدوية أنا لازم أحضرها بتراكيز مختلفة. فالمحلول الأساسي اللي أحضر من عنده أني أسميه stock solution. Stock solution، شنو stock solution؟ هو محلول معلوم التركيز، يكون تركيزه ثابت، مثلا 10، 100 أو 1000، هذا اسميه stock solution. شلون أسوي تخفيف؟ Making a dilution. أنا عندي محلول معلوم التركيز، محلول معلوم التركيز أريد أحضر من عنده لكنه مجهول الحجم، أريد أحضر من عنده محلول معلوم التركيز ومعلوم الحجم. فالقانون هو بصورة عامة C original في V original يساوي C final في V final. C original التركيز الاساسي اللي هو عالي التركيز، في ايش قد راح اسحب من عنده حجم V ال original حتى احضر تركيز معين في حجم معين. اذا الحجم النهائي هو راح يكون المجهول بالقانون V final. شلون احسبه اني؟ تركيز ال original في V original على C final، وهذه كلها معروفة امامكم. نجي ناخذ مثال حتى يكون التطبيق اسهل. A nurse، ممرضة، wants to prepare، أرادت أن تحضر محلول هو 1% mass per volume silver nitrate solution من 24 ml of 3% mass per volume of stock solution of silver nitrate. How many water should be added to the 24 of stock solutions؟ إذا ال mass per volume هي واحدة من وحدات التركيز، فممرضة أرادت أن تحضر 1 من 3، طبعا التركيز الأعلى هو ال stock solution والتركيز الأقل هو ال diluted solution، في 24 مل. نجي نعوض القانون مالتنا حتى نحسب الحجم النهائي، التركيز ال original في الحجم ال original على التركيز، وهذا أيضا معلوم. التركيز ال original هو 3 والتركيز المطلوب 1 في الحجم 24، صار عندي 72، الحجم الكلي 72. فالمذاب اللي ممكن أن نضيفه ايش قد؟ الحجم الكلي ناقصا الحجم، V final ناقصا V original، اللي هو 72 ناقصا 24 يعطينا القيمة 48. من اجي اريد احضر dilution factors and series different types of solutions، diluted solutions، اجي انا نفس الخطوات، اجي احضر محلول اساسي بتركيز معين، بعدين اضيف له حجم معين حسب التراكيز، واقدر من خلالها احضر محاليل اخرى. عند تحضير أي محلول، أنا لازم أعرف أوزن بصورة صحيحة، الوزن المضبوط، وأقيس الحجم أيضا المضبوط. وطرق القياس الوزن عندنا ال analytical balance اللي يكون بالعبوة والزجاجية.